Coucou les filles، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا bien. اليوم جبت لكم مقتطفات من يناير. عبالي راني retard، mais الله غالب، هذا وين قدرت ندير la vidéo. كما يقولوا اسقاس امقاس، كما يقولوا يناير مربوح ان شاء الله. نتمنى ان شاء الله كل عام نكونوا بخير وعلى خير يا ربي. كيما راكم تشوفوا جبت لكم مقتطفات واش درنا العشاء، كيما صورت لكم الطاولة تاعنا تاع العشاء. كيما تعرفوا حنا toujours في العيد ولا اي مناسبة نجوزوها في الدار الكبيرة، صافي نتلمو كامل وكل وحده واش دير، كل وحده واش طيب، كل وحده واش تجيب معاها، ونحطو كلش كيف كيف ونتلمو على هذيك الطابله ونقصرو ونضحكو، وهذاك هو الصح. Toujours كي تكون اللمة خير البنات، تجوز بزاف هايلة، ماشي كيما كيكون واحد وحده ويجوزها وحده. Toujours باللمه تكون بزاف انتيك، surtout كي يكونوا عباد تفاهمي معاهم وتحبيهم. ان شاء الله ربي يدوم لمتنا ومحبتنا ان شاء الله يا ربي. كيما راكم تشوفوا قلت لكم جبت لكم مقتطفات برك، ما نقدرش نصور كلش. صورت لكم واش درنا في العشاء، واش درنا في طابله تاع السهرة، كيما راكم تشوفوا هكا باش تاخذوا فكرة. هذا مكان البنات، كما حتى تكون عندكم عرضه ولا تدوا فكرة على طاولة العشاء كيفاش تكون. فهمتوا البنات؟ هاي ليك كيما راكم تشوفوا هكايا. نتمنى ان شاء الله يا ربي العام الجاي ان شاء الله نكونوا بصحة وبالصحه بصحتنا كيما نقولوا، ونكونوا من الحيين ان شاء الله. كيما راكم تشوفوا هنا حطينا دراري صغار في القصعه وبدينا نرموا عليهم في الحلوة، وهما فرحانين داروا رايهم في الحلوة، كلاو حتى شبعوا. هنا البنات لحقت نهاية la vidéo. نتمنى ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديدة، والعام الجاي ان شاء الله في يناير واحد اخر تاع العام الجاي ان شاء الله. ما تنساوش البنات ديروا like وديروا abonner وتفعلوا زر الجرس باش يلحقكم كل ما هو جديد. سلام البنات، تهلاو في روحكم.